ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ احنا دلوقتي في جاردن، ولو عجبكم الفيديو اعملوا سبسكرايب وكومنت ولايك وفعلوا زر الجرس واكتبوا لي كومنت حلو منكم عشان اسمعكم واشوف انتوا عايزين يعني اعمل لكم ايه فيديو جديد. ودلوقتي احنا يعني هعلمكم الورد ده بيتعمل بايه ونوعه ايه يعني بيقفل ولا بيفتح. هعلمكم انواع الورد لان احنا دلوقتي في جنينة، فدلوقتي هوريكم الورد. ده الورد الاحمر بيقفل في الضلة وبيفتح في الشمس. الورد الاحمر ده جميل جدا يا جماعة. في ورد اسمها المالفيسي من الاحمر اللي هناك ده. نوع المالفيسي ده يا جماعة جميل جدا، وميزة الشجر ده ان هو عامل زي الدلالة دي. ايه رأيكم في الورد؟ عجبتكم؟ يلا بينا على تاني نوع، يلا بينا. لا عجبكم الفيو من هنا؟ يا رب يكون عجبكم. والورد الاحمر اللي زيكم ده اهو، الفيو اللي حلو قوي. مش قلت لكم الورد يعني كل انواع الورد بصراحه، يعني الورد من هنا يعني لما بيكون في الشجر احسن لما الناس تقطفه عشان يموت. واحد يقطفه ده عشان اوريكم برضه. حلو الورد يا جماعه. ده برضه نوع مالفيسي، برضه حلو جدا بس لونه موف.